صباح الخير مزيوناتي، مرحبا بكم في قناة بنيته وماماها. اليوم غادي نعمل لكم اول vlog في القناه. انا عارفه غادي تقولوا يمكن خرجت شوية على الطياب ولا شي حاجه، mais non، هذا هو vlog حيت غادي نسافر واحد 2 jours. في نفس الوقت فيه واحد النصائح. طبعا انا دخلت الكوزينة وصاوبت واحد ماء منسم او عصير وواحد النوع ديال واحد الفقاس اللي ما درت لكمش المقادير ديالو، وريته لكم. بالحق الى عجبكم انا كنوعدكم انني نعطيكم الطريقة والمقادير ديالو. كنتمنى يعجبكم هذا ال vlog هذا وكنتمنى تشاركوني وتسراو معايا شي شويه، mais اكيد الشهيوات والنصائح ديال المطبخ فاكيد غادي نبقى مداومه فيهم. غير غادي نعمل واحد الجدول للقناة اللي هو كنظن غادي يكون ما بين 20 يوم او شهر غادي يكون فيديو مختلف على المطبخ او لا غادي يكون خارج المطبخ. فبما انني مسافرة فغادي دابا ندخل، يلاه فقت، غادي ندخل الكوزينه، غادي نصاوب، طبعا غادي نفطر ومن بعد غادي نوريكم الماء المنسم كيفاش كنعدلو، وغادي تبقاو معايا باش تشوفوا ال vlog كامل. وهذا ال vlog هذا غادي يكون ديال 2 jours حيت انا مسافرة ال week-end ونرجع. كنشكركم بزاف ودابا يلاه معايا الكوزينه. معنا غادي ناخذ جوج ديال الفراوله، جوج فريصات وجوج ديال ال framboises، ياك؟ انا اصلا déjà هادو خرجتهم من الفريغو. غادي نعملهم ياكم، غادي نعملهم في الخلاط الكهربائي. après غادي نزيد عليهم الماء، ما غاديش ندير السكر نهائيا، وما غاديش نزيد كما قلت لكم السكر نهائيا. وغادي يعني مزيانه كتشرب ماء وفي نفس الوقت هو ماء منسم. وغادي نزيد عليه حتى نسالي ونطحنو ونحطو في القريعه اللي غادي ندي معايا. كما قلت لكم انا مسافرة، فغادي نحط شوية ديال اللتشين اولا التفاح ولا شي حاجة طريطفات، يعني ماشي غنطحنهم معاهم، mais غنخليهم طرافي باش ينسموا لي. فدابا غنعمرها بالماء. ما وضعت الماء دابا غادي نحطو باش يتخلط، من بعد غادي نضيفوه في القرعة اللي غادي ندي معايا، غادي نوريها لكم بلاتي شوية. حنا غادي نضيفوه في هذه القرعة هذه فيها 600 مليلتر. هذه انا كنفضل هذه حيت القرعة الغلاقه ديالها يعني مزيانه وسهلة في الاستعمال اثناء السفر، داكشي علاش. فدابا غادي نضيفوه هنايا كما قلت لكم، وغادي نضيف طرافي ديال التفاح اولا ديال اللتشين على حسب الرغبة ديال كل واحد وعلى حسب الفاكهة الموجودة في الدار. القاص الحار اللي غادي نديه معايا في البواطه باش الا جاني الجوع في الطريق اولا شي حاجة يكون عندي شي حاجة ديال البيت. فالا بغيتو المقادير ديال هاد الفقاس هذا قولوها لي في les commentaires، غادي نحط لكم فيديو نوريكم الطريقة والمقادير. حربنا نوصلوا ووقفنا في واحد l'aire de repos باش نرتاحوا. هي بلاصة اصلا الجو فيه الشتا باش ما قدرتش نصور لكم الطريق. صباح الخير عليكم، انا رجعت لكم اليوم. سمحوا لي البارح ملي وصلنا ما عملت لكم شي كملت لكمش الفيديو حيت كان التليفون déchargé لي. هذا اول vlog باقي ما رديتش البال لراسي. دابا انا خرجت حدا la côte نعمل la marche شوية هنا. هذه مدينة الجو غزال اليوم، واخا البارح كانت الشتا. كتشوفوا معنا شميشه اصلا. دابا نعمل la marche ونرجع لكم شوية. ساليكم معايا شي شوية حدا la côte من بعد ما ساليت la marche. هادو الديور عجبوني، بغيت نصورهم لكم كاملين موحدين في هاد الالوان هادو، بغيتكم تشوفوهم معايا. طبعا حنايا ما كنساوش شي supermarché باش نتقداو، باش نعمل لكم فيديوهات جدادين وشهيوات جدادين. دابا غادي ندخل غادي نسخر شي حاجات باش ان شاء الله نحط لكم des vidéos جدادين ديال الشهيوات. يلا انا غندخل دابا.